بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم إخواني أخواتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. خوتي العزاز، قبل ما نبداو الفيديو عندي طلب لكم، نتمنى توصلونا الفيديو ل1000 j'aime باش تدعموني، خاطر نقص تفاعل بزاف بزاف في القناة. لمحبي القناة نتمنى تدعمونا بال j'aime وتشوفوا الفيديو حتى النهاية، خاطر راني داير بزاف سيارات باش تلقاو السيارات اللي راكم تحوسوا عليهم. رانا ولينا لكم فيديوهات يومية ان شاء الله، نتوما ما عليكم غير دعمونا خوتي. بلا ما نطول عليكم خلونا نبداو الفيديو بالعملاق الالماني فولكس فاجن. راني نجيب لكم جولف 6 GTD année 2010، moteur diesel 2.0، 170 chevaux، la boîte manuelle، couleur blanche. مولاها قالك السيارة نقية بزاف، ما فيهاش صبيغة، 00 peinture. سموه 120، طلب فيها 130 مليون، négociable. السيارة راهي ولاية سيتيف. رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه 05 40 73 96 87. نروحو لبيجو 208 Active année 2013، moteur essence 1.2، 82 chevaux، la boîte manuelle، couleur blanche. فيها climatisation، l'ABS، l'ESP، radar de recul، direction assistée، phare antibrouillard، alarme، jantes alliage feu de jour، vitres électriques. مولاها قالك موتور 10 على 10، ما يسخن ما ينقص، suspension 10 على 10. مولاها قالك فيها صبيغة في l'arrière gauche و demi-porte arrière. سموها 93 مليون ونص وماهيش بعيدة بزاف. السيارة راهي ولاية أم البواقي، من عين بيضة بالضبط. رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه 07 70 26 89 66. نروحو لداسيا لوغان année 2014، moteur essence 1.2، la boîte manuelle، ماشية 300,000، couleur gris argent. فيها climatisation، l'ABS، l'ESP، direction assistée، phare antibrouillard، alarme، feu de jour، vitres électriques. مولاها قالك السيارة فيها l'avant، les pare-chocs كولا مال، الموتور ما يسخن ما ينقص، روح بها وين حبيت. ساموه 103. السيارة راهي ولاية جيجل. رقم الهاتف 06 99 26 36 22. نروحو لبيجو 207 année 2012، moteur essence 1.4، 95 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 200,000، couleur blanche. فيها climatisation، l'ABS، direction assistée، phare antibrouillard، phare xénon، jantes alliage feu de jour، vitres électriques. سوموه 92 مليون. السيارة راهي ولاية المسيلة، من عين خضرا بالضبط. رقم الهاتف 06 65 53 71 12. خوتي اللي راح يحوس يشري اي نوع من السيارات يحطها في التعليق وراح نديروها له في الفيديو الجاي، واللي باغي يبيع السيارة تاعو يتواصل مع القناة وراح ننشروها له ان شاء الله، لانه القناة راهي ديما في خدمة الزوالي. نتوما ما عليكم غير تدعمونا خوتي. كيما راكم تشوفوا راني جبت لكم بيجو 301 année 2014، moteur essence 1.2، 72 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 182,000، couleur blanche. سومه 95 مليون. السيارة راهي ولاية المسيلة. رقم الهاتف 06 74 04 05 48. خوتي تفرجوا الفيديو حتى النهاية باش تلقاو السيارات اللي راكم تحوسوا عليهم. نتمنى توصلونا الفيديو ل1000 j'aime باش تدعموني نزيد نجيبكم سيارات افضل وباسعار افضل. كيما راكم تشوفوا راني جبت لكم سيات ايبيزا Folie année 2012، moteur essence 1.4، 75 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 290,000، couleur blanche. فيها climatisation، l'ABS، l'ESP، direction assistée، phare antibrouillard، jantes alliage، vitres électriques. ولا هكاك السيارة فيها voile، moteur قالك ما يسخن ما ينقص، يمشي 10 على 10. سموه 92 مليون. السيارة راهي ولاية عنابة، من البوني بالضبط. رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه 05 41 71 03 57. نروحو ل Great Wheel Florid Cross, année 2012, moteur essence 1.5 VVT, 105 chevaux, la boîte manuelle, ماشية 245 ألف, couleur noire, la toute option. مولاها قالك فيها غير pare-chocs معاود, صبيغة ما فيهاش, zéro zéro peinture. السيارة نقية بزاف وشابة ما شاء الله كيما راكم تشوفوا خاوتي. سوموه 100 مليون وقالكم زيدوا لي شوية ونبيع، ماهيش بعيدة. السيارة راهي ولاية بومرداس. رقم الهاتف 05 54 86 27 80. مازلنا في les affaires خاوتي، راني جبت لكم Suzuki Swift Dzire GLX, année 2013, moteur essence 1.2 VVT, 85 chevaux, la boîte manuelle، ماشية 160 ألف، couleur blanche، فيها climatisation, l'ABS, l'ESP, radar de recul, direction assistée, phare antibrouillard, alarme, jantes alliage, feux jour, vitres électriques. سوموه 82 مليون، اللي عجبته يتواصل مع مولاها ويستفسر أكثر. السيارة راهي ولاية عنابة من البوني بالضبط. رقم الهاتف 05 41 71 03 57. مازلنا في les affaires خاوتي، راني جبت لكم Peugeot 208 Silver Line, année 2015, moteur essence 1.2, 82 chevaux, la boîte manuelle، ماشية 93 ألف، couleur gris argent، فيها climatisation, l'ABS, l'ESP, radar de recul, direction assistée, rétroviseurs électriques, phare antibrouillard, jantes alliage, feux jour, vitres électriques. مولاها هكاك السيارة جاية من فرنسا، نقية بزاف، ما فيهاش peinture، zéro zéro صبيغة. طال فيها 135 مليون، prix fixe آخر كلمة قالك. السيارة راه ولاية Alger من العاشور بالضبط. رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه 05 53 48 94 85. نروحو ل Maruti 800, année 2010, moteur essence 0.8, 47 chevaux، ماشية 175 ألف، couleur blanche. مولاها قالك la tôle مليحة، الموتور مينقصش الزيت. سوموه 50 مليون وماهيش بعيدة. السيارة راه ولاية بومرداس من خميس الخنشلة بالضبط. رقم الهاتف 05 52 43 33 84. الزوالي اللي حاب يخدم، راني نجيب لكم حبة نقية. Renault Kangoo, année 98, moteur diesel 1.9, 65 chevaux, la boîte manuelle، ماشية 300 ألف، couleur blanche. مولاها قالك السيارة deuxième main. سموه 63 مليون. موتور قالك ما يسخن ما ينقص، روح به وين حبيت. السيارة راهي ولاية البوليدة. رقم الهاتف 05 52 57 06 64. نروحو للعملاق Hyundai Atoz GLS, année 2011, moteur essence 1.1, 63 chevaux, la boîte manuelle، ماشية 273 ألف، couleur blanche، فيها la clim. مولاها قالك سووني 92 مليون. السيارة راه ولاية Alger من سيدي موسى بالضبط. رقم الهاتف 06 75 22 69 23. Peugeot 208 Silver Line, année 2015, moteur essence 1.2 VVT, 82 chevaux, la boîte manuelle، ماشية 93 ألف، couleur gris argent، فيها climatisation, l'ABS, l'ESP, radar de recul, direction assistée, rétroviseurs électriques, phare antibrouillard, jantes alliage, feux jour, vitres électriques. ولا هكاك السيارة نقية بزاف بزاف، zéro peinture. طال فيها خامية. Chery QQ, année 2012, moteur essence 1.1, 68 chevaux, la boîte manuelle، ماشية 198 ألف، couleur blanche، فيها climatisation، صبيغة فيها لا l'avant وال pare-chocs، الموتور مريفيزي جديد. طال فيها 55 مليون، négociable. لكم عيطولي ونساعدكم. السيارة راهي ولاية Alger من سيدي موسى. رقم الهاتف 07 81 47 51 31. Peugeot 406, année 2001, moteur diesel 2.0 HDI, 110 chevaux, la boîte manuelle, couleur gris. مولاها قالك فيها باب محطوط، الموتور قالك 10 على 10، l'auto 9 على 10، سوموها 110. السيارة راهي ولاية المسيلة من ولاد دراج بالضبط. رقم الهاتف 05 40 25 55 31. Lifan 520 2012، moteur essence 1.3، 65 chevaux، ماشية 210,000، couleur blanche، فيها climatisation. هادي خاوتي سموه 43 مليون. السيارة راهي ولاية الأغواط. رقم الهاتف 06 65 87 38 50. نروحو لسيارة الزوالي، Renault R4 année 87، moteur essence 1.4، 80 chevaux، la boîte manuelle، طلب فيها 26 مليون، prix fixe آخر كلمة. السيارة راهي ولاية سيدي بلعباس. رقم الهاتف 06 99 04 07 26. خاوتي اللي مازال ما اشتركش القناة يشترك ويفعل الجرس باش يلحقوا الفيديوهات هو الاول. رانا وليناكم بفيديوهات يومية ان شاء الله، واللي مازال ما خبطنا ال j'aime للفيديو يخبطنا ال j'aime، وصلونا الفيديو ل1000 j'aime ان شاء الله باش تدعمونا خاوتي. واللي باغي يبيع السيارة تاعو يتواصل معنا على الفيسبوك، رابط راح تلقوه في صندوق الوصف اسفل الفيديو. والى هنا نكون قد وصلنا لنهاية الفيديو. خاوتي تهلاو في رواحتكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.